يكشف نوع الشخصية في مايرز بريغز عن نقاط قوتك وضعفك، بما في ذلك ما كنت عليه في أصعب لحظاتك وأكثرها سطوعا. مرحبا عائلة سيسو سايكو، أهلا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. تشمل أفضل سمات الشخصية INTJ الاستقلالية، الثقة بالنفس والاكتفاء الذاتي. ولكن كما هو الحال مع جميع الأنواع، فإن ال INTJ لها سمات سلبية أيضا. يرمز نمط الشخصية INTJ إلى الانطوائية، الحدس، التفكير والحكم. كوني INTJ قد أقوم ببعض المواقف الاجتماعية وبإمكاني أن أكون واثقا جدا من نفسي، ولكن بصفتي انطوائيا أفضل المواقف التي لا يوجد فيها الكثير من المحفزات. كوني INTJ من النادر أن أكون أول شخص يبدأ المحادثة حول حياتي الشخصية. يبدو لك غريبا نوعا ما، أليس كذلك؟ لكن صدقني إنه مجرد نوع الشخص الذي أنا عليه. تجد أصحاب الشخصية INTJ أنهم محتاجون دائما إلى تلك الحرية ليكونوا الشخص الذي يريدونه. لسوء الحظ يمكن أن يضر هذا بشكل خطير بفرصتهم في إقامة علاقات جادة وعميقة الجذور. ولكن مقابل كل قوة تمتلكها الشخصية INTJ هناك نقاط ضعف تتناسب معها أيضا. قبل أن نبدأ نرغب في إخلاء المسؤولية بأن هذا الفيديو يستند إلى قائمة من نوع مايرز بريغز، وهي مجرد نظرية فيها أنواع الشخصيات وهي تقريبية. هنا أعزائي المشاهدين سنتطرق إلى 5 سمات سلبية للجانب المظلم من نوع الشخصية INTJ. أولا، غالبا ما تبدو الشخصية INTJ شديدة البرودة وغير حساسة لمن حولها، مما يجعل من الصعب على أصحاب هذه الشخصية تكوين شراكة دائمة، لدرجة أنهم غالبا ما تكون صداقاتهم فاشلة، لأن صاحب الشخصية INTJ من الصعب عليه التخلي عن الحذر والتطلع، ما يجعل العلاقة مرتبكة نوعا ما. الشخصية INTJ هي واحدة من تلك الشخصيات التي تعمل بشكل أفضل في الحب عندما لا يحاولون. كلما حاولوا بجد جعل العلاقة تدوم، كلما ازداد سلوكهم العدل سوءا. لهذا السبب لا يتمتع هذا النوع من الشخصية في كثير من الأحيان بعلاقات طويلة الأمد. كونك تمتلك شخصية المهندس، فأنت تميل إلى تفضيل لقاءات غير رسمية لأنها تزيل بعض الضغط عنك. ثانيا، تمتلك الشخصية INTJ كثيرا عن المنطق الخالص. يقوم أصحاب الشخصية INTJ بكل شيء باستخدام عقولهم، التفكير والشعور واتخاذ القرارات. كونك INTJ فإنه لا حرج في أن يكون لديك ميل إلى المنطق وأن تكون شخصا تحليليا أكثر من كونك شخصا شعوريا، فهناك شيء مثل الاعتماد كثيرا على المنطق. كونك INTJ فإنك تعتقد دائما أنه هناك تفسيرا منطقيا لكل شيء، وطالما أنك تستخدم المعرفة والمنطق فغالبا ما يكون لديك حل للأشياء. حسنا، في بعض الأحيان يتم حل المشكلات بشكل أفضل بالحدس والشعور، بينما في البعض الآخر لا توجد إجابات صحيحة. قبل إكمال الفيديو أعزائي المشاهدين، لا تنسوا الإعجاب به، الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، لمشاهدة أيضا المزيد من الفيديوهات ودعم المحتوى التعليمي. وشكرا، فلنكمل. ثالثا، ال INTJs منطوية جدا. بعض أنواع الشخصيات تكون أكثر راحة عندما يكون لديهم أقل قدر ممكن من التحفيز الخارجي، وبعبارة أخرى تعتبر هذه الأنواع من الشخصيات الانطوائية، لكن لا يوجد شخص انطوائي مثل INTJ، وفي بعض الأحيان هذا يجعلهم في مأزق أكثر بكثير مما يمكن أن يساعدهم في إعادة الشحن. يحتوي دماغ ال INTJ على الكثير من الطبقات المعقدة التي يمكن أن تضيع فيها، وبدلا من محاولة وضع حدود صحية لأنفسهم ومحاولة موازنة التفاعل الاجتماعي مع الوقت الفردي، فإن ال INTJs بدلا من ذلك هم غالبا ما يقومون ببناء حياة مثالية داخل أذهانهم، حيث يمكنهم دائما أن يكونوا على حق ويشعرون دائما بالراحة. ما هو أسوأ من ذلك هو أنه ليس هناك الكثير من الناس من يفهمون ال INTJs، لذلك غالبا ما تجد أصحاب هذه الشخصية يفضلون مكانا لا يضطرون فيه إلى شرح أنفسهم. رابعا، يميل أصحاب الشخصية INTJ إلى الشك في الآخرين. بداية، لدى ال INTJs الكثير من مشكلات الثقة، وهذا يسبب معاناة في علاقاتهم وصداقاتهم. يكره ال INTJs تماما أن يكونوا مخطئين، إنهم يعتقدون ذلك لأنهم يقضون الكثير من الوقت في إيجاد الإجابات الصحيحة لمشكلاتهم، بحيث لا يمكن لأي شخص أن يختلف معهم. وحتى عندما يتم تزويدهم بالحقائق الصحيحة
فلن يدافعوا فقط عن حقيقتهم، ولكنهم سيصححون أيضا أو يحاولون اختبار أن هناك دائما جانبان لكل قصة. أريد تذكير أعزائي المشاهدين أنني عملت فيديو بالكامل عن الشخصية من نوع INTJ. علامات الشخصية INTJ: المحادثة بين كل من الشخصية INTJ والشخصية INTP، أو أيضا المحادثة بين ال INTJ وال INFJ، عن الشخصية ENFP والشخصية INFJ والعديد من الشخصيات الأخرى التي ستجدونها في القناة. إذا كنت مهتم بمعرفة سمات هذه الشخصيات أكثر فسأترك لكم رابط بعض الفيديوهات في الوصف. مشاهدة طيبة، فلنكمل. خامسا، ال INTJs هم من المماطلين المحترفين. الشخصية INTJ هي نوع الأشخاص الذين سيتذمرون على شيء ما لم يكن له هدف. هذا يبدو محبط، أليس كذلك؟ غالبا ما يتمردون عن الوضع الراهن لأنهم يرفضون أن يكونوا جزءا من أي شيء يتبع فيه الناس القواعد بشكل أعمى. حسنا، هل تمتلك هذه السمات؟ هل ترى نفسك أنك تميل إلى هذه الشخصية؟ أخبرنا في التعليقات من فضلك. على الرغم من أن وجود نوع الشخصية INTJ أمر مرغوب فيه، إلا أن جميع أنواع الشخصيات تأتي مع نقاط القوة والضعف. توفر أنواع الشخصيات المتنوعة لونا لتفاعلاتنا وعلاقاتنا. هناك العديد من الاختبارات عبر الإنترنت التي يمكن أن تساعدك في تحديد نوع شخصيتك، ولكن تذكر أن اختبار مايرز بريغز ليس تصنيفا محددا لشخصيتك. شكرا جزيلا على كل الإعجابات والتعليقات في الفيديوهات السابقة أعزائي. نود عمل سلسلة تحدث عن المزيد من الشخصيات وسماتها. لا تبقوا بعيدا وترقبوا المزيد. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب به، الاشتراك وتفعيل زر الجرس في قناة سيسو سايك لمشاهدة المزيد من الفيديوهات المرحة والتعليمية. إذا كنت تريد معرفة المزيد عن شخصية ال MBTI فأتمنى منك الضغط على الفيديو الذي تريد مشاهدته الظاهر أعلى الشاشة. غالبا سيكون عن شخصية INTJ. مشاهدة طيبة، سلام.